كل سنة وانتم طيبين بمناسبة ذكرى المولد النبوي الشريف وحرب اكتوبر. وقبل ما ادخل في الموضوع انا بطلب من السيد افريقاي ادرع المتحدث العسكري باسم الجيش الاسرائيلي للاعلام العربي انه يجي يزورنا في شرم الشيخ وطابة والطور والاسماعيلية وبورسعيد والسويس، واي زائر او سايح اطلب منه انه يبص حواليه. قوات الامن والكماين ونقاط التفتيش اللي موجودة في المناطق السياحية في سيناء ايه جنسيتها وايه جنسية العساكر اللي فيها والعلم اللي مرفوع عليها؟ كلهم مصريين يا اخي. ده حتى الامن الاداري اللي شغال في الفنادق ان ما كانش مصري ما بيشتغلش امن، يشتغل اي حاجه تاني. الفيديو ده انا مش محضر ليه ومفيش حاجه مكتوبه قدامي على المونيتور، لكن اللي عايز اقوله لكم ان السيد افريقاي ادرعي بيقول ان هم انتصروا في حرب اكتوبر انتصار عسكري. انا هعيد له جمله كده قالها اياد نصار لما كان عامل فيها اسرائيلي في فيلم الممر، وهغير فيها عشان الموقف. يعني هذه نقطه تبت الشجره كانت نقطه اسرائيليه كان، واليوم رفعنا العلم تبعنا عليه، بقت مزار سياحي للاطفال وانتوا اتهزمتوا زي ما منتبهين يعني. واحب في هذا اليوم اوجه التحيه لاحد قيادات المخابرات الإسرائيلية العسكرية، الجنرال إلي زعيرة. لو أن هذا الرجل لم يكن موجودا كنا تعبنا قوي، كنا هننتصر برضه بس كنا هنتعب شوي. الراجل ده من يوم 29 سبتمبر لحد يوم 6 أكتوبر الصبح بتجيله معلومات أن مصر هتهاجم إسرائيل ومع ذلك لم يتحرك سنتي. كان باصص على تقرير البنك العالمي بيقول ان مصر هتفلس وان الاتحاد السوفيتي هيفلس، بالتالي مصر لو دخلت الحرب وفلست والاتحاد السوفيتي مفلس مين هيدعم مصر في الحالة دي؟ فقال لك مصر مش هتحارب، وفضل ينمي في الفرضية دي ويتخانق مع اي ضابط في المخابرات الحربية لمجرد انه بيقول ان مصر هتحارب، لحد الساعة 2 إلا 10 ومصر بتعبر القناة الساعة 2 وهو منكر. يوم 5 أكتوبر بالليل وصلت معلومة لتسيفي زمير من بوج مستشار رئيس مصر الرئيس السادات. مين هذا الرجل الجاحد؟ أشرف مروان. بيقول له احنا هنهاجمكم بكره يوم 6 اكتوبر الساعه 6 المغرب بعد الصلاه على طول. يعني تصلوا المغرب، بالمناسبه اليهود بيصلوا المغرب زينا، صلوا المغرب وتطلعوا على الجبهه. بدل ما إلي زعيرة يفحص هذه المعلومات بدا يفندها ويقول لك لا ده كلام غلط وكلام مش تمام. ومن الساعه 7 الصبح الدنيا كلها قايمه وقاعده، ورئيس الاركان دافيد بن علي عازر قال لك انا هستدعي الاحتياط كله، واتخانق مع وزير الدفاع موشي ديان اللي كان عايز يستدعي 50,000 لان الناس كلها كانت في المعابد، ده يوم عيد عنديهم، كله راح يصلي صلاة العيد. وصلاة العيد عنديهم مش ركعتين وخطبة زينا، ده صلاة العيد بتاخد من الفجر للمغرب عندهم، كله راح يصلي صلاة العيد. هنجيب العساكر منين؟ هنجيب لهم عربيات منين؟ يوم العيد ممنوع العربيات تمشي في الشارع، الناس لازم تمشي على رجليها، هنعمل ده ازاي؟ المهم رئيس الاركان نشف دماغه وقال لك لا لازم تستدعوا لي الاحتياط. رئيس الاركان ديفيد بن علي عازر في تحقيق لجنه اجرانات اتهم إلي زعيرة ان هو كان عارف ان الحرب هتقوم وما رضيش يطلع رئيس الاركان على المعلومات. رئيس الاركان اللي بالمناسبه يرأس رئيس المخابرات، او معنى صح هي الدرجه الاعلى اللي بتروح لها المعلومات اللي تجيبها المخابرات العامه والمخابرات الحربيه بيودوها لرئيس الاركان ويعرضها على وزير الدفاع. ده الترتيب يعني. هو الراجل ما ودلوش معلومات رغم ان هو عارف بيها من امبارح. لما رنوا على الناس كلها الساعه 2 بالليل بعد ما اشرف مروان قال لهم ان مصر هتحاربكم بكره، ده ساتر ربنا معانا يعني. كلهم صحيوا ما عدا إلي زعيرة اللي هو المفروض يصحى اول واحد رئيس المخابرات الحربيه، ما رضيش يصحى. الراجل قال لك يا عم مصر هتحارب وبتاع وقعد نايم. ولولا ان الراجل ده نام احنا كنا تعبنا جو في تحرير ال 13 14 كيلو اللي شرق القناه، كنا هنتعب، لكن الراجل ده خلى مهمتنا اكثر سهوله، لذلك انا بحييه في هذا اليوم. الراجل ده بالمناسبه عايش معانا لحد الان، عنده 94 سنه، مواليد 28. لو احنا اتهزمنا في الحرب دي هزيمه عسكريه ما كانش اتفتح لجنه اجرانات للتحقيق. انتوا هتجيبوا لجنه تحقيق تحقق معاكم ليه؟ كانت ليه اللجنه هتوجه اتهامات لجولدا مائير رئيسه الوزراء بانها ما كانتش عايزه تستدعي الاحتياط هي وموشي ديان عشان ما يصرفوش فلوس. هو فعلا موشي ديان كان باصص لموضوع الفلوس من ناحيه، لكن كان باصص مره تانية ان العرب كل شويه هيقعدوا يستفزوه ويخلوه يسحب الاحتياط، يهلك الخزينه العامه الاسرائيليه تمام، ويروحوا ما يحاربوش في الاخر، تبقى اسرائيل خسرت اقتصاديا. احنا لعبنا عليهم اللعبه دي. وفي هذا اليوم احيي المخابرات العامه المصريه اللي وصلت لهم انه احنا مش هنحارب، ان احنا بتوع تهديد وبس، ان احنا قاعدين نلعب، عمالين نودي العساكر على الجبهه نفسحهم ونرجع تاني، نودي العساكر على الجبهه نفسحهم اهم يملوا عينهم من بلدهم المحتله يعني ونرجعهم تاني. وفي مره رحنا بدل ما نفسحهم غرب السكه وديناهم شرق السكه، عديناهم القناه وخليناهم يتفسحوا من شرقها.